سلام بنات، نصايب معكم مسمن بطريقة ديال التسمان اللي هي بسيطة وفي ساعة كتوجدوا المسمن. يعني كتوجدوا واحد الكمية كبيرة في وقت اللي هو قصير كتوجدوا هذا المسمن هذا. خديت الدقيق الابيض والفينو الناعم كنخلطهم. هنا بعد ما كنخلطهم كنزيد عليهم معلقه ديال السكر سنيده، فيكم تعوضوها بالعسل، واحد شوية الخميره الفورية، ديروا واحد هكا تهزوها بصبيعاتكم واحد شوية ديال الخميره الفورية. هنا كنجمعوا العجين بالماء، جينا بالماء بشوية بشوية حتى كتجمع معنا العجين. هانتوما كنجمع العجينة حتى كتجمع لي، كنزيد واحد شوية الماء باش كتجمع لي ديك العجينة القصريه، كندلكها واحد شوية. الملحة غنخليها حتى الاخر عاد غنديرها. حتى كنجمع العجينة غادي ندير واحد شوية الملح، زدت عليها الماء، كنخلطها مزيان، كنجمع العجين بالملح، الملح كتبقى حسب الذوق. هنا كنجمع العجينة كندلكها واحد شوية، كنزيد واحد الرشه ديال الماء. بعد ما كندلكها صافي كنجمعها كندلكها واحد شوية حتى غنخليها ندهنها بشوية الزيت ونديها ونجيبها بالزيت ونغطيها بلاستيك ونخليها واحد 5 ديال الدقائق ترتاح. من بعد ما ارتاحت 5 ديال الدقائق غادي نجمع العجين وغادي نقطعو حرابل، نقطعو 3 الحرابل هكا ونخليهم بهذا الشكل. انا قطعت واحد جوج قد واحد شوية كبير باش ما نبقاش كاع نهار نسمن بالوحدة، يعني ندير كمية ديال المسمن اللي هي فيها 3 الحرابل باش نخرج المسمن كامل. هنا نغطيهم نخليهم 10 ديال الدقائق يرتاحوا. هنا جبت الفينو وزدت له مايزينا او النشا ديال الذرة وكنخلطها مع الفينو. نتوما خلطتها مع الفينو. هنا الزيت والزبده باش نورق العجينة. هنا ارتاحت البنات 10 ديال الدقائق، ترتاح لنا العجينة كتولي رطبه لينه فين ما كتجروها، يعني كتجر معكم مع التسمان ما كتعذبكم ما والو. هنا صافي كنبدا نورق في العجين، صافي كتبدا تورق معكم بكل سهولة. صافي كنبقى نورقوا على هذا الشكل. العجينة راها مرتاحة بسهولة كتورق معكم. هنا صافي كنبدا نسمن. هذه هكا طريقه تخرج لكم الكمية ديال المسمن اللي هي كثيرة بلا ما تبقاو بالوحدة بالوحدة. يعني هاد المسمنه خرجوا منها 5 المسمنات حتى 6 المسمنات العسل اللي كتبغيو كترولوها ملي كتسالي. هنا صافي كنقاد كنورقها مزيان، ندير شوية الزبدة كندوزها عليها كاملة على داك باش تسمن ديال داك المسمن باش تجي مورق. صافي كنرش شوية الزيت، صافي كنرش شوية الفينو، رشه خفيفة ديال الفينو. هنا صافي باش يجي مورق. صافي كندير rouler فيه على هاد الشكل، كتروليو شوية مرخوف ما كتزيروش بزاف على هاد الشكل. صافي كنجمع على هاد الشكل. صافي كنجي سكين وكنقطعها الحجم اللي بغيتو شوية كبارين. صافي كناخذ العبار ديال وحده وكنبقى نقطع بيها. من بعد ما نقطعهم كنحاول نقادهم ممرقين، شوفوا كيفاش كيجيو. صافي كنقادهم وكنضغط عليهم هانتوما. صافي كناخذ اول وحده هانتوما ممرقين كنجمعهم بهذا الشكل، كنضغط عليهم بالكف ديال يدي بهذا الشكل، كيبقى يبان داك التوراق ديال المسمن ملوي على هذا الشكل. كنقادهم بهذا الشكل وكنضغط عليهم بيدي وحطيتهم في الصينية. كناخذ ال rouleau الاخر حتى هو كنسرحو ونورقو بهذا الشكل. العجينة مرتاحة كتسرح بسهولة، كتورق معكم بهذا الشكل. كتشوفوا يعني كمية 5 المسمنات كتخرجهم في الحبة ولا 6 اللي بغيتو. انا خرجت 5 في الوحدة. هنا كنورقهم مزيان، قادهم في التوراق، يعني نحاول نورق العجين مزيان. وال potager كيكون كبير كيعاون في الخدمة، يعني كتمسحوه وكتخدموا فيه، يعني كيعاون في الخدمة. ما تضليش بالوحدة بالوحدة، يعني وحده تخرجي منها 5 حتى 6. ناخذ شوية الزبدة وكندوز على داك ال rouleau كامل، وكنرش شوية الزيت واحد الرشه خفيفة ديال الزيت. صافي رشيت الفينو الناعم، رشيت شوية الفينو كما كتشوفوا خلطناه مع النشا باش يجي مسمن كيترمل وما كيجيش شارب الزيت نهائيا مع داك الفينو اللي فيه النشا. كتروليو هو مرخوف شوية ما كتزيروش بزاف العجين، مرتاح كتروليوه هانتوما على هذا الشكل. كتبقاو ترولي فيه باش كتقادوه لهذا الشكل نتوما. صافي كنجيب سكين وكنقطع الحجم اللي بغيتو، نرسم شوية كبيبرين. صافي كنقطع كيجي مورق هانتوما، كيعذبكمش عفوا بزاف. صافي كنقطع 6 حتى 5 اكثر بغيتو اكثر على حسب الحجم اللي بغيتو. هانتوما البنات حيت درت انا حلبول كبار من الحلبول، يعني درتوش قد متوازنين. هانتوما دابا هادو راه هادي خرجت لي 6 ديال الحبات قد كيخرجوا مسمنات. هنا صافي هاد الحلبول هو الاول غيخرج ليا 5، الاول اللي درتو كبير خرج لي 6. هانتوما البنات كنبقى نورق، صافي كنبقى نورق في هاد العجين، كنبقى نورق في العجين مزيان، نحاول انني نورقوه مزيان باش ينجح معنا المسمن يجي ناجح. صافي نقادو على هاد الشكل، نورقو نرجعو للعجينه ونورقها مزيان. صافي كنقادو مزيان مزيان. هانتوما بعد ما ورقتها الزبدة وكندوزها عليها كاملة، غير واحد شوية الزبدة كدوزها عليها كاملة، كترشي واحد الرشه خفيفة ديال الزيت، كترشي شوية الفينو. صافي كتبدا تروليه هانتوما، كنروليه وهو مرخوف ما كتزيروش بزاف. كنروليو ومرتاحه العجينة، ما كتزيروش بزاف. نتوما بعد ما روليتو كنقادو صافي، غنجيب السكين ونبدا نقطع. نتوما كيجي مورق. هانتوما 5، هانتوما قادو. كضغط عليه بالكف ديال يدي شوية باش تبقى يبان ديك الطريقة ديال المسمن ملوي الشكل. الاول خرج لي 5 والثاني 5، الثالث اللي خرج لي 6. هانتوما البنات بعد ما قاديتهم غنبدا نقرص ونخبز في المقله. هانتوما هنا المقله سخونة، كنرش شوية الزيت، المقله كنسخنها قبل، كنبدا نخبز نقرص وندير في المقله. درت 2 مقلات، كنقرصو مرقيق ما غليظ بزاف، متوسط المسمن. هنا كنقلب ونشقلب في المقله، كنحط فيها نرش شوية الزيت، كنقلبها. هذه 2 مقلات صافي. هانتوما طابت، نهز نحيدها. هانتوما صافي كنكمل الخبيز. هانتوما سخون كنحطها. هانتوما تاني طابت، نحيدها. كيجي على هذا الشكل، كيجي مورق كله، كيجي زوين. نتمنى يعجبكم. عجبكم خليوا لي like للفيديو. شكرا لكم.